ديالنا صباح الخير متتبعينا في ارض الوطن وخارج ارض الوطن. اليوم عندنا نهار جديد، غادي نيطويو الكليبات بلاصه الكليبات ونغسلو الكليبات ان شاء الله باش ما كان نوريكم اشنو كاين. هانتوما غنيطويو كلشي، غنيطويو الشجيرات كاملين، لاليج ديال الكليبات شتيهم، ونخرجو الكليبات نغسلو لهم ان شاء الله كاملين. ومرحبا بكم في القناه ديالي. الا عجبتو شي حاجه يدير ابون وتعاونوا وفعلوا الجرس. على ليج ديال الكليبات غنخرجوهم نغسلو لهم ونقيو لهم بلايصهم. نقيو البنانه دابا هاهي قربت تسالي، غنطويو هادشي. حتى شو هاد الزبل، شحال ديال الزبل داخل البنانه هادي باش ما كان عاوتاني نوريكم اشنو كاين. هاهي تلقات هادي هي النظافة من الإيمان. صافي إخوان، احنا جمعنا الزبل اللي كاين حاشاكم، ها هو كامل. هانتوما شوفوا تبارك الله الدنيا كي ولاش. هذا الزبل هنا هو، هانتوما راه ريش العفرة فين غدار. هانتوما تبارك الله اللهم بارك. داكشي غادي هو هذاك، الله يسخر ويجيب تيسير ما كاين ما يدار. اللهم نوريو البنادم شنو يدير الا بغا يدير شي حاجه. نوريكش انا شنو مصطفى.
خليت سالينا خويا خوت. هاهي الجريده كملات، هاهي كاملات تبارك الله. سقيتها قادين الجريده كامله، قادين بلاصه الكليبات. هانتوما كلشي اللهم بارك. الجريده تبارك الله كي دايره دابا. واش هاد الخيل اللي عندها واحد 14 ولا 15 عام، هاد الخيل هاد ندير ديال الكاميرا. معليش الاخرى كلشي تبارك الله. 5 وخميس اللهم بارك. اخوان السلام عليكم. الكليبه غنغسلو لها دابا بيلا. هاهي جوج دنيرات الدوا ديالها راك عارفين، فرونت لاين مزيان البرغوث الكراد اي حاجه، اي جراثيم كاينين في الكلبه نديرو لها الدوا ديالها شاويه، نديرو لها الدوا ديالها فهمتوا. وديك الساعه نغسلو. خوت هو فرونت لاين دابا خليناه واحد المده ديال 10 دقائق هكاك باش يعطي المفعول ديالو حساب الجراثيم وداكشي. دابا غنديرو لها الصابون البلدي، شي حاجه داك الدسم اللي كاين في الكلبه وكلشي فهمتي. نديرو الصابون البلدي ديالنا. هاي كذا هاي مو الفعل من اللغات الثانية. انا كنصح اي واحد اللي بغى يغسل الكلب ديالو الا كان دار الدواء اول حاجه يديرها قبل ما يدير شامبو ولا شي حاجه يدير الصابون البلدي، حيت الصابون البلدي كيحيد الدسم كامل ديال الكلب. اي ريحه كاينه في الكلب، الدسم اللي كاين في الكلب كيحيد. اوبا احنا درنا لها الصابون البلدي دابا درتها كامل، ولكن كنخلي واحد النصيحه نعطيها للدراري اللي بغاو يغسلوا الكلب، يخليو اي ديما الراس هو الاخر. دابا الا فزكتي لها راسك كتبدا كتفضفض، ديما غسل كلشي خلي الراس هو الاخر. احنا درنا لها الصابون البلدي دابا شوف غنشلوها دابا عاد نغسلو لها راسها بالصابون البلدي، عاد نديرو لها شامبو ديك الساعه. طلع الله يدير الخير. اخوان دابا سالينا الشلال ديال الصابون البلدي، غنديرو لها شامبوان دابا. شامبوان زيدوا لها شامبوان وغنزيدوا لها الشامبوان عاوتاني. الشامبوان ديال الجناب هنا الجيبات شنو عاوتاني ندير الجيبات هنا الدور. الشامبوان كيطلق روايحه زوينه فهمتي. تبارك الله. دابا خوت وصلات الوقيته ديال تشلو الكلبه. عريض صافي السي
كيما السي يلا بركي السي. هانتوما اللعيبه اللي قلت لكم قبيله اللي غتقربوا لها الماء الوجهها غتفضفض. هانتوما شو دابا غنزرب عليها بالخف باش تشلل دغيا ريحتها. ريست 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 جونتي بيلا جونتي. يلا تفضل دير يلا تفضل يلا. يلا اللهم بارك. بالله ايه شش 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 شش. بصحة تدويشة. بالله سالينا لا. دابا ندوزو لواحد كليبة اخرى هانتوما تشوفوها معايا. يلا بصحة بالله. فليشة زهرة هادي. دابا نديرو لها فرونت لاين. هو الله بسم الله. نديرو لها فرونت لاين. فرونت لاين مزيان. انا كنصح به اي واحد. احسن دواء دابا البرغوث الكراد اي حاجه اي جراثيم مزيان. الا كنتي بغيت تهلا في الكليبات ديالك مالك الا فرونت لاين. دابا نديرو لها فرونت لاين. نصبروا على واحد 10 دقائق قبل ما عطى المفعول ديالو. وديك الساعه نديرو لها عاوتاني الصابون البلدي بحال بلا. اخوان دابا دازت 10 دقائق على حساب الدواء اللي درت لها. دابا غنديرو لها الصابون البلدي حتى هي. نتوقعيت ديال الصابون البلدي باش نحيدو من هاديك الصفوريه وديك الدسم اللي فيها كامل. كتغسل. هاد الكليبه راه معروضه للبيع. اللي بغاها نبيع عليه. انتي وصلاحه عندها شي عام و4 شهور بحال هكا. معروضه للبيع. اللي بغاها مرحبا به. ندير لها الصابون دابا. باش اللي دا يعرف راسو راه كانت ماليه هاد الكليب زعما ما كانتش هاملين. حيت دابا ولا بنادم كيشري الكلب كيعرفها هو كل شرب صافي. الماكله والشراب صافي وحقا انا مربي الكلب. الكلب الا ما كانش التعلو راه ما كاين والو. التعلو راه هي تربيه الكلب. الله يسخر. نبغيو نديرو لها شامبوان عاوتاني. غتوصل الوقيته ديال الشامبوان ديالها نتشلل ليها وديك الساعه نتشافوها. ماشي السفوريه اللي كتخرج من الكلب. هانتوما كاع العبارات. زهرة اش كاين الدوشي. دريوية مسكينة ديك سيكلي. ديالها انا غندير وقت ما يدير الخير.
اخوان احنا دابا دوشنا الكليبه من حيدنا لها الصابون البلدي، دابا ندوز لها شامبوان. شامبوان المرحلة الأخيرة هذه ديال الشامبو، ولكن باقا واحد حاجة أخرى تال شوية ونوريها لكم. حيت دابا راك عارف وصل فصل الخريف دابا البرد على الكليبات، فهمتو؟ يعني خاص الكليبات الصغار دابا يدوشو يمسحو، إلا عند بنادم عندو الشاشوار يدير لهم الشاشوار من الأحسن. ولا نديرو هاد الكليبة إن شاء الله هي وحدة أخرى غتشوفوها في فيديو آخر. اخوان دابا غنشفو هاد الكليبة اللي راك عارفو مع البرد دابا نديرو لها الشاشوار. وهي حتى هي غنوصلو ليها، نبداو لها عاوتاني فرونت لاين. الكليبات الاخرين ها هما. جزارة بيلا دابا جات وقيت هادي غنغسلو لها، غنتوما تابعوا معنا. غنديرو لها فرونت لاين بعدا، عاد نخليو لها المده الزمنيه ديال واحد 10 دقائق بما نفعل مع الجسم ديال الدواء، وديك الساعه نديرو لها الصابون البلدي. نديرو لها التكلودينات ديالها، كيكون بعض المرات برغيشات صغيورين. بين سبيعات حتى هما، كل ديما بين سبيعات وخصو يتقلب. زيدي هنا
ندير عاوتاني رجلين اللورانيين. ديالها هي وجهة السميطة، ديما جهة السميطة تحت من السميطة، ديما هنا وهنا. ماشي كاتشي ماركة كاتشي وصلت هذا شوية عارفين. دابا غنخليوها واحد 10 دقائق ان شاء الله باش نكون ندوز شويه ندير لها الصابون البلدي ونغسلو ولا درت الفيديو. انا دازت 10 دقائق دابا غندير الصابون البلدي الكليبه شحال دابا ديال السكوريه والدول اللي كنا دايرين. الصابون البلدي هادي بيشو هافانا عندها تقريبا شي 8 شهور بحال هكاك. حتى هي معروضه للبيع، الا بغا شي واحد يتولع بها مرحبا. عندنا ميرا عنده قديم نعيط ليه قديم الغرض، ولا خصو شي كليب شي لاراس اخرى يعيط ليا نوجدو لخويا. وهي كندير لها في الصابون البلدي، نكملو لها الصابون البلدي ديالها حاجه بحاجه. ريحي اخوان. حنا كملنا دابا الصابون البلدي، نديرو الشامبوان، ندوزو نديرو لها شامبوان دابا. شامبوان نديرو لها الشامبوان. درنا لها شامبوان دابا شنو نبداو خوف. احنا دوشنا دابا الكاتشي، كملنا لها شامبوان حتى هو صافي. بقى لها باش دير الشيشوار هاهي تنقطعت. بس
دابا كنديرو لها الشيشوار، ها هي ولفات السخونيه كتسخون دابا. غدير ان شاء الله في كليبات بحال وليداتك. خوت كليبة هاهي كملات، شي تبارك الله كيطلعات، اللهم بارك. وزيد في دالي داكشي اللي غنقول لكم، اللي شاف شي حاجة يقول مرحبا، أنا ديما معكم في الجديد. كاتشي أبيلا شاي تسمى دولة حاجة الشوار شاي ريحة اخر ان شاء الله يكون شي حاجه جديده اخرى. واللي شاف هاد الفيديو هادي يدير ابوني وبارطاجي ويحرك هذاك الجرس، والله يسخر والله يدير الخير. الله معاك.